الله وبركاته. أول شيء الصلاة على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم نقدم لكم نوع من العطور الفواحة والنوع من الشركات الفرنسية والألمانية. اليوم العطر هو أنا بشتغل بالعطور هذه. العطور هذه إن شاء الله نقدم لكم من 15 نوع من العطور النسائية و15 نوع من العطور الرجالية. إن شاء الله ينال إعجابكم أنواع أسماء العطور. العطور هي يعني تشمل الأجساد وتفوح العطر منها. يعني إذا العطر يطول، العطر الكويس يطول 24 ساعة، بس الزبون هو يغش حاله. اليوم نقول للزبون اشتري هذا سعرها مثلا 50,000، يدفع لنا عليها 20,000. لا، أنت غيم نفسك بالعطور، وراح نقدم لكم إن شاء الله عطور حلوة. أول شيء أكوا ديجو، هاي العطور الرجالية. الأماكن بكرات روج، رانديرو، زهرة الخليج، كوبرا، لابيدوس. الأماكن الوسام، دزاير بلو، دنها دزاير، دنها زفريش، 6 جرافيتي، 612، سيلفر سند. هاي العطور الرجالية. نقدم لكم العطور النسائية زاد. سكيب، عطر سكيب حلو حيل زين، وعطر امورا، وهان وشونكي، باريس هالدون، وبليجنز جادور، من انواع العطور الممتازة. جورجينيا، دلع البنات، ران فلورتين، 6 اتشين، شانيل دورسين، صبايا، كوتشي راش، عطر كمان هذا من النسائي اسمه عطر مال الشام، هذا مسميه يعني على عطر مال الشام. الشركة الألمانية قدمت لي عرض على العطر هذا، مش هو أحلى عطر يعني، هو على اسم بنتي بسميه أنا العطر. وفي عطر ذات من الفانتازيا، نوار، هوج، وفي عطر اسمه زاد ليلة الخميس، هذا حلو حلو للنساء. وهذا 15 نوع عطر من العطورات، والعطور لسه عندنا أنواع كثيرة، بس مشان ما أطول عليكم الفيديو، مشان نختصر الأنواع العطور. وفايحة العطر كويس وممتاز إن شاء الله. هذه العطورات عندنا تركيبة واحدة، تركيبة هذا كل العطر يخلط مع عطر ثاني، يعني مثلا 6 جرافيتي يخلط مع السيلفر سند. بس المرة الجاية إن شاء الله نعطيكم حلقة عن العطور هذه، ونال إعجابكم، ونرجو منكم الدعم، like و subscribe والدعم إلي، وإن شاء الله ينال إعجابكم. وشكرا لكم على هاي المغامرة، ونشكر الكادر الفني وراء الكواليس الكاميرا، نشكرهم على دعمي لي. نشكر كل حمادي وحسين وورد على كواليس الكاميرات وعلى أداء الصوت. ونريد منكم أنا بحاجة إلى بايك وما أقدر على حقه، ونرجو منكم الدعم منكم إلي اللي يتبرع لي بايك لاغط يعني نشكركم على هذا اللي دعمنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.